مزيان. جمع كلشي قول اللهم لك الحمد. الحمد لله، تبارك الله عليك. بعد الضحكة ما كتفارقش اخويا ديك. ضروري، هذه هي كلشي فيها، هذه فيها كلشي. الحمد لله. هذه شنو زعما الحمد هذه ديال الضحكة وديما الفرحة؟ هذه يعني خصك تحمد الله على الضحكة اللي عطاك وعلى هذا القبول اللي عطاك. الحمد لله. تحمد الله عليه. surtout دابا انت كتدخل الفرحة في قلوب الناس نهار العرس. ضروري، حيت تمشي لعندهم راه تتنشطهم، يعني العرس كامل تينوض. نايضه. يعني تنقولوا حنا نايضه، والانسان تيفرح معاك ملي تيشوفك انت ناشط بحال هادشي. Magnifique. رضوان، انا بعدا كنعرفك تبارك الله معروف في le marché marocain بالبولا بولا. بغيت كاينين ناس اللي يقدروا ما كيعرفوش رضوان الشموم بولا بولا، الا قدرتي شي présentation، شكون هو رضوان، فين زاديتي، شحال دابا تبارك الله l'expérience عندك في ال domaine ديال l'animation الاعراس؟ عندي ال domaine دابا 30 عام ديال ال domaine. تبارك الله. البداية ديالي بدات في مدينة الرباط، بالضبط في عقب منصور، حي الاحباس. يعني هذا الشيء حنا ورثينه من عند الوالدين ديالنا. يعني كان في الحي واحد الحي اللي هو تيقولوا حي الاحباس، عريق بالفولكلور المغربي، الدقة المراكشيه، قناوه، عيساوه، الهواري، الملحون. يعني كنا تنمشيو صغار تيتجمعوا في عيشوره، راك عارف ملي المراة تتولد تيمشيو عند دوك العائلات الهواريه تيخدموا ليها، تيقولوا العيده الاول. حنا تنمشيو تنبداو نشوفوا في هذاك الشيء، وكاينين خوتنا تا هما كانوا في ال domaine تنبداو نتبعوهم، هذا مشاو للقناوه، مشاو لهادي، مشاو. قلنا علاش ما نديروش هاد الفرقة؟ درنا الفريقه ديال بورا بورا. هي ما كانت سميتها الحقيقة المرة الاول بورا بورا. انا نجيك في بورا بورا وقت جدات. بقينا تنتبعوا الناس، هذا ديال عرس نمشيو نشوفوه، هذا ديال هادي، هذا ديال سبوع، هذا الى اخره. جمعنا واحد 14 دري، درنا فرقه، بقينا غاديين تنطوروا بها. يعني ولات شنو نقول لك، ما هي عيساوه، ما هي قناوه، ما هي عيساوه، يعني ولات واحد الدقة رباطيه، تنقول حنا دقه رباطيه. دقه رباطيه. من بعد كانوا واحد الناس يقولوا لهم مجموعة الصومال. هادو راه معروفين على المغرب كامل. بقاو تيعيطوا عندنا، سمينا راسنا مجموعة الصومال الصغرى، كاينه الكبرى وكاينه الصغرى، حنا هما الصغرى. بقينا تنخدموا، ولينا تنمشيو لواحد الديور اللي كبار كي بلا ما نسميو السميات. بولا بولا كي جات واحد السيدة ساليت الخدمة، جات وهي تعطيني الظرف. ملي تعطيني الظرف شفتو لقيت فيه مكتوبة في بولا بولا. هذا هو السبب ديال بولا بولا. قلت علاش انا ما نسميش بولا بولا، وسميتها الحمد لله، وقات الاعجاب عند المغاربة كاملين. تبارك الله. ولقاو الراحة ديالهم، يعني لقاو الخدمة زوينة، اللباس زوين، يعني لقاو واحد الاعجاب زوين. دابا انت كنشوفوا كاينين بزاف ديال بولا بولا، بحال الحاج عبد الواحد بولا بولا، حتى هو وقيلا هو دربكم نيت وقيلا. هذيك هي الاولى، هذيك هي مجموعة الصومر الاولى. مجموعة الصومر. يعني كاينين الناس اللي ماتوا الله يرحمهم، وكاينين الناس اللي باقيين تيديروا هذا ال domaine، وكاينين الناس اللي حبسوا. تبارك الله. حنا هذاك الشيء ورثناه من عند هذوك الناس. تبارك الله. يعني راه عمر الحاجب تيغلى تيعلى على العين. هادشي كاين. السيد تيبقى هو، حيت تعلمنا معاه الصراحة. تبارك الله. ومدينة الرباط راه معروفة على الفولكلور ديالها. Donc دابا بولا بولا جات من يعقوب منصور. من يعقوب منصور بالضبط في حي الاحباس. تبارك الله ما شاء الله. دابا رضوان عمر دزتي في البولا بولا وفي l'animation ديال الاعراس وهادشي، بغيت نعرف شنو بان لك تغير على مر هاد الوقت كامل؟ تغير بزاف ديال الحوايج اللي تغير في العرس. في العرس اولا نبداو بالدقيقيه، يعني اللباس دابا اللي كانت شحال هادي ديال بولا بولا ماشي هو ديال دابا. دابا تلقى واحد اللباس اللي هو جميل، يعني كل عرس. علاش كنشوفوا داكشي قدامنا تبارك الله ما شاء الله. ربي يخليك. يعني ملي تمشي للعرس الناس يقول لك حنا بغينا هاد اللبسه، تمشي لعرس اخر تلقى لبسه اخرى، يعني خصك تطلب للناس اشنو بغاو. والحمد لله كل عرس غادي بلبسه جديدة الحمد لله، اللهم لك الحمد. تبارك الله. والعراسات عاوتاني ديال شحال هادي، يعني ملي تدخل الحفلة ما تلقى في واحد المنظر اللي هائل بزاف، يعني شحال هادي كنتي تلقى يعني خزانه. ولا ديك في السطح دايرين. دابا تطور العرس، يعني وليتي تتشهى تبقى تشوف في هذاك الشيء، يعني تبارك الله عليهم، يعني ولا واحد المستوى اللي كبير بزاف. ومن ناحية الناس كيفاش كانوا كيوجدوا العرس شحال هادي، في التوجاد ديال العرس في هذا، كيف شنو اللي بان لك تبدل في هذا؟ شحال هادي كانوا الوالدين هما اللي تيتكلفوا بكل شيء، يعني الاب تيمشي عند الدقيقيه، يمشي عند الاوركسترا، يمشي عند النقافه، يمشي. دابا الحمد لله تطورات، يعني دابا العروسة ولات تدخل لانترنيت تتقلب على داكشي اللي بغات، تمشي عند امها ولا باها وتقول لها اللي بغيتها فلانه فلان فلان فلان. يعني هادشي ديال التواصل غير بزاف. هادشي شحال ما كانش هادشي ديال التواصل، دابا ولا يعني التليفون قرب لك كلشي، ولا قلبتي على المعقول راه تلقاه. يعني دابا اش نقول لك، طورات بزاف الوقت. كيفاش القدر الواحد يعرف بان راه يخدم مع هذا ولا مع هذا؟ حيت السمعة في هذا الميدان زعما كتلعب دور كبير. يعني كيفاش في نظرك ان الواحد يقدر يعرف بان راه هذا ال prestataire السمعة ديالو زوينة ولا هذا السمعة ديالو ماشي هي هذيك؟ حيت كاين شحال من واحد لانه دازت عليه expérience اللي خايبه، يقدر يكون عاش واحد التجربة اللي ماشي هي هذيك. هاد الناس اللي غيتزوجوا قريبا، زعما شنو النصيحة اللي تقدر تعطيهم باش انهم يلقاو هذوك les prestataires اللي يكونوا مزيانين؟ النصيحة اللي نقدر ننصح اي واحد، يعني يسول ويسول ويسول، حيت هذا ال domaine ديالنا شوية شوية ولا صعيب شويه، يعني باش واحد دير فيه الثقة في هذا الوقت شوية صعيبه. هذا هو النصيحة اللي نقدر ننصح الانسان. وكاين الناس اللي يعني اللي تخدم بجدية ومعقول، يعني الا درت معاك الكلمة بين راه كاينه راه كاينه، وكاينين الناس الله يهديهم. هادشي اللي نقدر نقول لك. تبارك الله عليك. شنو بان لك في l'application ديال mariage.io اللي تقدر تعاون هاد الناس اللي غيتزوجوا؟ اش نقول لك، دوك الناس تنشكرهم بهذا المنبر هذا، تنقول لهم شكرا على هذه الاستضافة ديالهم اللي تعاونوا معايا بزاف ووجهوني للطريق الصحيحه، يعني مضابطين، يعني معقول ديال بصح. نقول لهم شكرا بزاف. بارك الله فيك. انا بغيت شي حاجة، شي طريفه، شي حاجة طرات لك في شي عرس اللي باقي كتفكر دابا كتبدا تضحك، شي حاجة فهمتي، شي نكتة، شي حاجه زعما شي طرائف طراو لك. حنا عارفين العراسات كيدوزو ديما شي حاجة كتخرج من الجنب. واحد النهار كنا خدامين عند واحد الصديق ديالنا، وكنا دايرين مع واحد مول الطوموبيل، يعني توصل هذيك 4 الصباح يجي لعندنا يدينا الناظور، حنا خدامين في الرباط ويدينا الناظور. هذاك السيد تندوروا ليه طلع في التليفون ديالو ما تيجاوبش. خصنا تقريبا الناس دايرين معنا الجوج، خصنا نكونوا عندهم يعني لابسين حوايجنا، وراك عارف الجدية جدية، صاحب الناظور direct. عينا ما نقلبوا، حنا 20 واحد، 20 واحد. الفرقة ديال دابا تبارك الله عندك رضوان فيها 20 واحد. تبدا من 20 واحد. من 20 وثاني وتطلع حتى ل 30 واحد. تبارك الله ما شاء الله. ما لقيناش اللي يدينا الناظور. شنو غنديروا؟ شي دورنا لواحد مول الهوندا، السلام عليكم، هذا طه اللي كاين اللي كاين اللي كاين، واشنو؟ قال لي نمشي معاكم. مشينا في هوندا، يعني 10 هنا، هو دبرنا على هوندا اخرى، يعني جوج، 10 هنا و10 هنا، مخلطين، يعني كاينين النساء وكاينين الرجال. هادشي كي غاديين، هذيك عارف السرديل، البطل ديال السرديل مسات فيه ليلة بحال هكاك. عرفتي كي وصلنا ما نعاود ليكش. وقفتوا في الطريق بعدا؟ ضروري، واش جامي كتفكر ضروري. وصلنا الحمد لله، داز داكشي كلشي بخير وعلى خير الحمد لله. هذه طريفه من الطواريف اللي تيطراو لنا الحمد لله. تقدر بعض المرات كيخرج لك des imprévus، شي حديد اللي ما كنتيش كتسنى. يعني ضروري هادشي غادي تتوقعو. يعني انت دابا بحال الناس ملي تيكونوا دايرين معاك 4 ولا 3، يعني انت راه خصك جوج تكون جامع l'équipe ديالك، حيت الطريق ما تتعرفش شنو كاين، اشنو خاص، شنو هادي وهادي وهادي، وتتمشي تتوكل على الله. فاش الا كان شي retard ولا شي حاجة ما تتعطلش على الناس، تكون انت راه بعدا في الطريق مقاد الامور ديالك. ضروري. تبارك الله عليك. الله يبارك فيك. اخر حاجة، نصيحة لاي وحدين غيتزوجوا، الاولانية في التوزاد ديال العرس، والثانية في الحياة en général، حيت هاد الناس هادو راه غيدخلوا على زواج، يعني عشرة، يعني بيت. يعني شنو اول حاجة تقدر تنصحهم في التوجاد، وثاني حاجة كلمة ليهم، ولا قدرتي تشوف الكاميرا باش comme ça تعطيهم نصيحة اخويه. اللي غادي نقدر نوجههم، الانسان اللي بغى يتزوج يقلب بعدا على المعقول، المعقول والاصل، هادو ضروري. والانسان يعني الا كان واحد طالع واحد شابط شوية، هذا هو النصيحة اللي نقدر ننصح اي واحد، يعني يا عروسه يا عريس، النصيحة ديالهم. وبالنسبة للتقلاب، التقلاب على ايش؟ توجد ديال العرس، في واحد النصيحة اللي ذهبية اللي تقدر تقول لهم منين يكونوا كيوجدوا عرسهم. يعني الا كان هو يوجد العرس، الانسان الا كان يوجد العرس على بكري، اول حاجة على بكري، حيت ملي تكون على بكري تيبقى عندك داك le choix، تقلب هنا وتقلب هنا وتقلب هنا وتقلب هنا. وثاني حاجة يعني اوكي ولا دقيقيه ولا بولا بولا، حتى هما تقلب وتسول، تسول على هذاك الشخص اللي غادي يخدم لك، يعني تسول واش مزيان ولا ماشي مزيان. هذه من الضروريات. من الضروريات. شي وحيده اخرى مازال. خويا رضوان، بارك الله فيك، شكرا بزاف، حصل لنا الشرف تكون معنا اليوم في البودكاست ديال ال mariage. ربي يخليك، بارك الله فيك. انا تنشكركم على الاستضافة هذه وشرف لي نكون معكم اليوم. شكرا بزاف رضوان، تبارك الله عليك. الله يحفظك.